السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله القوي القهار العظيم الجبار. خضع لجنود عزته كل عزيز، وذل بعظمته كل مستكبر، وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. له الحمد كله وله الشكر كله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، المبعوث بالحجج الباهرة والآيات الظاهرة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله النجوم الزاهرة وأصحابه النجوم الزاهرة والتابعين ومن تبعهم بإحسان، وسلم تسليما كثيرا في الدنيا والآخرة. أما بعد، أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله رحمكم الله. يا عبد الله، كن مع الله ولا تبالي، ومد إليه يديك في ظلم الليالي. اصفح وسامح واتق الله حيثما كنت، وافعل الخير ولا تحقرن من المعروف شيئا. من صفى قلبه سمت أخلاقه، ومن جمل قوله صدق ظنه، ومن أخلص لله حسن صنيعه. واعلم حفظك الله أن ما كتب لك سيأتيك مع ربك، وما يسألك لن تناله بقوتك من ظلم حق الأخوة. من ظلم حق الأخوة أن تذكر أسوأ ما تعلم وتبدو خير ما تعلم. يقول بعض الصالحين: إني أكره أن يعلم الله من قلبي غلا على
الملك كله، وبيده الخير كله، وإليه يرجع الأمر كله. عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة لا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. خيره إلى العباد نازل، وشره إليه صاعد، يتحبب إليه بالنعم وهو الغني عنهم، ويتقربون إليه بالمعاصي وهم الفقراء إليه. لا ينال خير إلا برحمته وفضله، ولا يمسه سوء إلا بحكمته وعدله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. أيها الأحبة، ربنا عز وجل يذكر عباده بآياته الكونية وبآياته الشرعية. يضل سبحانه ومن البلاء لما يشاء من حكمته، يبتلي بالشهور وبالسنين. بل لقد ابتلى سبحانه بعض أنبيائه وهم المصطفى من خلقه، ابتلاهم سنين عددا حتى صارت تضرب بهم الأمثال، فيقال صبر أيوب وصبر يعقوب عليهم جميعا صلوات الله وسلامه. فيعقوب إذ يضطر عيناه بالحزن فهو كريم، وقال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، وأعلم من الله ما لا تعلمون. وأيوب نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فقال به سبحانه إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. نعم عباد الله، يغفر الله العباد لتتجرد قلوبها من الالتفات من حملها وقوتها إلى حول الله وقوته. ابتلاء ليقمع طغيان الإنسان، كما إن الإنسان لا يرى أن رآه سبحانه. تأملوا رحمكم الله قول الله عز وجل: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله أكبر عباد الله. ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. واليوم عرف الناس مخلوقات أضعف من الذباب وأصغر وأحقر. هذه المخلوقات الضعيفة ليس تسلب من الإنسان شيئا خارجا عنه فحسب، بل إنها تسلب قواه وقدرته وصحته وعافيته، بل إنها تميته وتهلكه بقوة الله وقدرته. بلى لقد ابتلاهم ليعلموا ضعفهم وعجزهم وأطال المدى في بلائهم لعلهم يرجعون. أيها الأخوة، وإذا كان ذلك كذلك فإن للنوازل والابتلاءات عبادات وأخلاقيات لا تظهر إلا مع أمر البلاء والابتلاء. ينبغي لأهل الإيمان والصلاح العناية بها والاهتمام بها، من ذلك الرجوع إلى الله بإظهار أنواع العبودية من الفروع له سبحانه، وحسن التوكل عليه، والصبر والتضرع والانكسار والتسليم واليقين وصدق التوبة والدعاء وسلامة الصدر وملاحظة ألطاف الله في أقداره وملازمة الفعل الصالح والمساء وإظهار الفقر والعجز والمسكنة والتبرؤ من الحول والقوة والثقة بالله وحده وعدم التعلق بالبشر. ومن هذه الأخلاق والعبادات الاستكبار من الخير ليدفع به البلاء ويكشف به الضراء
حسن العبادة والصدقات وصلة الرحم والإحسان إلى الجار والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقضاء الحوائج ونصر المظلوم وتفريج الهموم وإغاثة الملهوف وسد الفقر، وبخاصة من حبسه البلاء ومن حبسه الوباء عن العمل ولا مدخرات لهم وهم داخلون في قوله عز شأنه للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. ومن ذلك عباد الله الأخذ بالأسباب الحسية من أجل حفظ النفس وحفظ الناس من النظافة والتباعد الاجتماعي ولبس الكمامات وأخذ اللقاحات والتزام التعليمات الصادرة من جهات الاختصاص حسب توجيهات ولاة الأمور. وبعد عباد الله فمن نعم الله على عبده أن يكون قلبه حيا ويسمع نصح الناصحين ويأخذ بإرشاد التفصيل. إن الله لم يبتل عباده إلا ليعطيهم ويجزي مثوبتهم، فاستقبلوا أقدار الله بالحمد والرضا. ولو علم المؤمن الصابر عظم الأجر لما استعجل فرجه. والمؤمن إذا ناله شيء من الابتلاء لا يتهم ربه بقضائه وقدره، بل يصبر ويحتسب وينتقل من الحال التي يكرهها الله إلى الحال التي يحبها الله، ويعلم اليقين أن ما لم يأذن الله برفعه فلن يرتفع مهما كانت الأسباب ومهما كانت المحاولات. وأما من ضعف توكله ويقينه وقل صبره واحتسابه فالمصائب لا تزيده إلا غير مشكة وإساءة ظن بربه واتهاما لمولاه، فيرجع بأسر صفقتين وينقلب سفليتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يفتح الله الناس رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو عزيز حكيم. نفعنا الله وإياكم بهذه الكتاب بسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وأقول بهذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ربنا ظلمنا ولا تشرك فينا توكل بل الحمد لله في السراء والضراء، والشكر له في العافية والابتلاء، شكرا بضم أعدائه وثبات على دينه واستقامة على أمره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبق غضبه ورحمته وأحاطت بعباده عافيته ونعمته. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى من ذريته المصطفى من بريته، وعلى آله وأصحابه وعلى أصحابه وعترته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا لا حد نهايته. أما بعد، معاشر المسلمين، ومما يستوجب الخوف والحذر مع ما يرى من طول البلاء وازدياد الإصابات والوفيات مما يستوجب الخوف والحذر أن لا يتوب مذنب ولا يعود مقصر ولا يرد حاكم ما أكل ولا يصل قاطع رحم ما قطع ولا يصالح متواصل ما حصل. يقول النعمان بن بشير رضي الله عنه: الهلكة كل الهلكة أن تعمل السيئات في سبب البلاء. المخيف حفظكم الله، المخيف حفظكم الله الغفلة عن نعم البلاء واستمرار الحال والأوضاع، نعوذ بالله من الخذلان ومن حال أهل الضلال. وإذا أردت أن تعرف ذلك وتتفحصه فانظر إلى بعض أهل الغفلة وهم يركنون إلى أقوال بعض الناس في مدة
مما يذكر ويشرع أنه في هذه الجائحة التي أقضت مضاجع الخلائق وهزت أركان الدول وأهمت الأمم وأرحمت البشر وغيرت طرق الحياة ومناهجها ومبادئ الدول والمنظمات والهيئات تتبع مسالك تتواءم مع ظروفها وإمكانياتها لاحتواء المرض، تستعد وتحمي وتعالج مما يذكر ويشكر. في هذا السياق وفي هذا السياق تجلت فضائل هذه البلاد المباركة بقادتها وولاة أمرها ومسؤوليها وبحسبها وعزمها، فرعت كل من على أرضها من مواطن ومقيم وزائر. إنهم وجود مجددة في كل ميدان، في الحدود وفي الثغور وفي الصحة وفي الحرمين الشريفين وفي التجارة وفي كل ميدان، فلله الحمد والمنة. عباد الله، لماذا هذه الأعمال الجليلة؟ ولماذا هذا الحزم والعزم؟ لأنه شعور عظيم بالمسؤولية، ولأن حياة الإنسان هي مقدمة، وما أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. فإذا كانت الدولة فعلى الله تقوم بكل هذه الإجراءات واحتياطات، فلماذا يأتي بالتهاون ويفتح بيته مشرعا ليجمع الناس في مناسبة وفي غير مناسبة؟ وكيف يتساءل من يشعر بأعراض المرض ثم يخلط الناس بغير مبالاة ولا إحساس؟ فالأمر جد وليس بهزل، وكلنا مسؤول، فيجب العمل والتعامل بوعي ورشد والأخذ على عين الجاهل والسبيل في تعاون من غير تهاون. هل يهون على المرء أن يرى المسجد الحرام من غير معتمرين، والكعبة المشرفة من غير طائفين، والصفا والمروة من غير ساعين، والروضة الشريفة من غير مصلين، والقبر الشريف من غير سائلين ومسلمين؟ أم يهون عليه أن تعلق الجمعة والجماعات، وأن تغلق المدارس والجامعات، وتدفع البهجة والأفراح بإطفاء الطاعات، وتتعطل مصاريف الناس، ومن ثم تكون الخسائر الفادحة في الأموال والمكاسب. بل لقد رأيتم كيف تغلق الدول جهودها فلا عائلون ولا ملاقون. ألا تتقوا الله رحمكم الله، وتوبوا إليه واستغفروه وأنيبوا إليه، فرحمة الله قريب من المسلمين، فربه كريم الجواد، يقبل العثرات ويغفر الزلات ويغيث المستغيثين ويجيب المضطرين ويكشف كرب المكروبين. اللهم فرج عنا ما ضاقت به صدورنا وقلت معه هيبتنا وضعفت عنه قوتنا، واجعلنا بحفظك وفي حفظك وفي امانك ومحبتك وفضلك. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم قنا شر الداء، واصرف عنا هذا الوباء ونجنا من البلاء برحمتك ولطفك فانك بنا رحيم. اللهم فرج عنا وعن اوطاننا واوطان المسلمين والعالمين اجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعاف ابتلانا واكشف مرضانا واحفظ موتانا. اللهم ارزقنا طيب اللقاء وحسن الختام. اللهم انا نسالك اللطف فيما قضيت والعون على ما قضيت، فانت الثقه لمن توكل عليك وعصمه لمن فضل امره اليك. اللهم ارفع عنا كل شكوى، واكشف عنا كل بلوى، وتقبل منا كل نجوى، والبسنا لباس التقوى، واجعل الجنه لنا هي المأوى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وازواجه واصحابه واتباعه باحسان. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه وصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله ربنا ولك الحمد. الله
ها